هناك طال عمرك ولك منا ثلاث. الأولى دعوة صادقة من قلوب صادقة إن الله يوفق ويبني بيت ويجعله بيت الصيب والنصيب. آمين. الثانية باسمي أنا يا عبد القادر الشهراني واسم الحاضرين جميعا، ما عليكم زود، تكاليف الزواج كاملة من القاعة، قاعة الرجال والنساء والعشاء، من القاعة إلى علبة الموية مدفوعة التكاليف. تستاهل على راسي وجهي. الثالثة أجار بيتك لمدة سنة كاملة مدفوعة التكاليف، وهذا شيء بسيط. أنت أخونا ونحبك في الله والله يوفق. ترى المشاعر أحيانا ما تعبر بالكلام، فإن شاء الله تعالى مشاعرنا وصلت وأنت تستاهل كل خير. إن كان عطانا قليل في ثمن المحبة والغلاء، وأنه كثير في محله.